السلام عليكم. دولينا على الفورد فيستا من 2017 2019 مازوت. هاد الطوموبيل صغيورة ومطايورة وكتسلكك من اي بلاصة، وفيها موتور، يعني هاد المازوت هذا 1 litre 5 TDCi، يعني كيستهلك تقريبا 4%، وهي زوينة الصراحة في السوقان ديالها، مريحة بزاف. الموتور ديالها ملي كديماري ليه، وهو بالاخص ملي كيكون بارد، كتسمعي كيغوت، ولكن معليش، ماشي شي حاجه، يعني راه كيسخن كيسقل من الداخل ديالها، راه ماشي شي حاجه، المهم على قد الحال، وراه صغيرة ولكن راه يعني ديال تماره وتا ديال الطريق طويله. عير بالك شويه، حيت كاين شي pièces، خصوصا في المغرب، pièces غالي شويه، ولكن راه خاصك تنتبه لواحد النقطة اللي هي مهمه، ما تنساش اصحيبي دير ليها يعني الصيانة ديالها تكون على بال في الوقت ديال هذا الموتور هذا، في الوقت دير ليه ال vidange، يعني تكون مقابليه، ماشي تبخل عليه. هي راه طوموبيله زوينة واختيار يعني ناجح، اختيار مزيان، خصوصا يعني هي مزيانه خصوصا للمدينة ومزيان واقتصاديه. يعني انت واحد قال لي كتقول يعني تسوقك، نقول يعني ولا ما نقولش، يعني شغلي هذا نقول ولا ما نقولش، المهم راه كنوصل المعلومه. سمحوا لي على هذا الانقطاع، خرجت على النص. طوموبيله زوينة كما قلت لك، ومزيانه للمدينة وحتى للطريق واقتصاديه، ولكن راه كما قلت لك كتبغي الصيانه. المهم هادشي ما كان، واللي كيقلب مثلا هذه مزيانه حتى المبتدئين، الناس يعني اللي عندهم permis جديد مزيانه ليهم، الناس يعني العيالات، خصوصا النساء، كيلقاو واحد الصعوبة في ال parking، يعني باش يلقى بلاصة فين يحط طوموبيل، طوموبيل كبيرة ما كيلقاش ليها بلاصة، وصعيب باش باركي تجي طوموبيل كبير. كنهضرش على كلشي، ولكن راه كاينين بزاف كيبقاو يقلبوا على البلايص، يقلبوا على البلايص، يقلبوا على. هادي مزيانه، فين ما ولاك بلاصتها، بلاصتها موجوده، اي بلاصة تلقى لها بلاصتها. طوموبيله كتبغي الاهتمام كما قلت لك، تهلا فيها طول معاك، ما تهلاش فيها صحيبي هذاك التهرني اللي غتسمعيه في الصباح غتبقى ديما تسمعيه حتى بالنهار واخا تكون سخونه. هادشي ما كان، تحياتي والسلام عليكم.